والله سمير كلمنا الحسن يا اخي، هو شافني بلعب دلوقتي يقول اتخذت لابني يا عم، قول له انا اللي لحيت عليك. صور التاني لقطه للجميع. لسه ما بدأناش بقى، زوم الكاميرا عليا. ماشي اصورك كده. انت بص كده، انا اصورك كده، بص كده بقى.
انا اصورك كده. انت بتصور كده؟ يلا كده. انت مالي لما تفتكر؟ والله عايز صغير.